دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم كي شفتوا ما كايناش في الكوزينه، بغينا نخرجوا شويه، عيينا من طياب طياب طياب. جيت للمدينه، بغيت ندوز نهار شوية في المدينه، الجو زوين، الشميشه باردة وزوينه. فغادي نخليكم معايا، غادي نمشي نفطر ونتغدى. يلا معايا، let's go. One, two, three, come on! Come on, come on! المهم انا دابا يلاه فطرت، فطور كله طاح عليا بواحد 10 دراهم، لا غلا على مسكين، فطور تاع الدراوش وهو هذاك، الله يعمر هذا. صافي دابا اش بغيت ندير؟ غادي نضرب واحد الدويره ونشد شوية الشميشه. عرفتي ما خرجتش من يمتى صراحه، هاد كورونا ما كتخلي البنادم فين يمشي، كلشي كيسد بكري. صافي غادي ندخل شوية في الدروبه نتاع المدينة ونساريكم معايا. حقيقة كيعجبوني بزاف، انا ملي كنجي للمدينة كنبقى تندور في الدروبه، كيعجبني داك المنظر، الحوانت ولا artisanat وداك الشيء. يلا خليكم معايا. واحد ال restaurant شي زوين. الدروج تيدوخو. Oh, très joli, très joli, très joli. مراكش كله كيبان لنا الصراحة زوينة بزاف، ومع هاد الجو هذا. ما قالوا كل شيء زين حتى كل شيء زين. كما شفتوا معايا مشيت لل restaurant، كلشي زين، لقيتها للاسف باقي ما بداوش. وصافي ودخلت باش وريتكم البلاصة كي دايرة والمناظر اللي فيها والتيغاس علاش كيطل. المهم قاعدة كتكون فيها زوينة بزاف. وصافي قررت نمشي للقصبه باش ناكل الكفتة، حيت حقيقة الله القصبة معروفة بالكفته زوينة بزاف. وغادي نمشي نتغدى تما وغادي يطلع عليا النهار كله بواحد 20 درهم، فاطره ب 10 درهم ومغديه ب 10 درهم. وشكون بحالي؟ مراكش راه زين ورخيص وكلشي فيه هو هذاك. غادي نمشي للقصبه ونصور لكم تما واحد الفيديو ونتلاقاو من بعد. شوفوا البنات، دايزه غير صدفة للقصبه ويتبان ليا واحد المحل ديال المرايات. صراحة هادشي عنده واعر بزاف، ابداع ابداع المغربية ساده، واثمنه زوينة بزاف. يعني اللي بغى يبدل داك الروتين تاع مراية تاع دائما في المحلات الكبار تكونوا باثمنه خيالية، هنايا اثمنه زوينين. شوفوا الصناديقات شحال دايرة هادي؟ 100 درهم. 100 درهم. شوفوا كي دايرة، وراه بزاف مقادو تبارك الله عليه. ولكن انا اللي عجبني بزاف هو المراية كما كتشوفوا، شوفوا كي دايرة. واعرة واعرة. هنا كاين في القصبة ياك الشريف؟ والله الا زوين هادشي تبارك الله عليك. هنايا لاليتي جات وقيت الغدا، صافي جيت للقصبه، الجوع ينادي، جيت تنجري النهار كله ضل كنجري الله يستر بحال ما عمرني ما خرجت. صافي هنا الكفيته اللي كيشوي، bien sûr غادي ما دياليش كل انا دايرة غير 10 دراهم الجهد اللي بيشبعني. ها هو تيشوي فيها، دار ليا في خبيز، دار ليا حق في خبيز. صافي قعدت استراحت شوية، نط صافي نط نتمشى شي شوية عاوتاني، كن profiter النهار صراحة الله، حيت دابا تيسدو مع 8 راه مشكل، راه كنوليو كنجريو نجريو نجريو باش ندخلو في حالتنا مع ديك 6:30 7، انا كيدوي العصر بالضبط. صافي بقيت تندور تنصور، كنقول زعما نشارك معكم كلشي. هاد البلاصة كتعجبني بزاف صراحة، في هذاك الجامع النظير زوين. ايوا انا لكم كما كتشوفوا هكا داز نهاري في المدينة. دابا صافي دوا العصر، غادي نمشي بحالاتي حيت يسدوا مع 8، غنوليو كنتجاراو في الاخر. المهم اللي باقي ما تابوناش في la chaîne تاعي خوله زنبري تابونا. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ديروا j'aime وديروا commentaire، ونتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. بسلامه.